عليكم، مرحبا بكم سي مينا كوزينه سوسيديكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحه رمضانكم وصحه سحوركم وصحه فطوركم تاع اليوم. اليوم جيتكم بلا اون بروبوزيسيون تاع ان منو تاع رمضان. دونك هنا حطيت زوج كيسان وربع تاع الفرينه، كيس تاع حليب، مغرف صغير تاع الملح، مغرف تاع السكر، مغرف تاع الخميره، ومغرف تاع الزيت. انا هنا استعملت زيت زيتون وعجنتهم بالبيتخان. دونك هنا وريت لكم البيتخان راني سقمته. دونك فوالا، وتقدروا تعجنوا باليد، تعجنوا واحد 5 مينوت باليد. دونك هنا نعجنوها ونتحصلوا على عجينه تكون طريه بصح ما تتلاصقش. نخلوها تخمر وتريح واحد 10 15 مينوت تكون خمرت. هايليك نحو لاباط تاعنا اون لا ديغاز ونقسموها. دونك هنا نقسموها اون بول. الحجم تاع لابول هي اللي حديتيرميني لكم لا طاي تاع لي ساندويتش. دونك هنا راني درتهم على 4 ونحيت وحده صغيره. دونك هنا على 8 بلوتو. دونك هنا عندي 8 بول، وشاك بول تعطي لكم 4 بيتي ساندويتش تريانغل. ومن بعد نجوز لي بول تاوعي في الحليب. ابخي نجوزهم في لي غران سيزام ولا جلجلان يكون ماشي محمص. دونك هنا نكمل كامل لي ويبول اللي عندي. دونك هنا خرجوا لي دي بيتي ساندويتش موين، ولا حبيتو يكونوا كبار ديروا لي بول تاعكم بلو غروند. هنا جيت لي بول تاوعي ا اون ايباسور دان دومي سنتيمتر، ما يكونوش خشان بزاف سينون يجوكم ماشي منفخين ومعجنين من الداخل. دونك هنا قطعت كالكو زون على 4 وقطعتهم على زوج الاخرين، خرجوا لي دي ساندويتش كبار. خليوهم يريحوا واحد 15 مينوت يخمروا شويه، ومن بعد اقلوهم في الزيت. النار تكون متوسطه. دونك شوفوا كيفاش يجوا خفاف وفارغين من الداخل. دونك هنا هادو خبيتهم اون دومي لون دومي سيركل، خبيتهم في الكونجيلاتور. شوفوا كيش خفاف وفارغين من الداخل. ولي تريونغل درتهم دي ساندويتش. هنا الحشو ديروا واش حبيتوا، تحبوا ديروا دو طون افيك لا بوم دو تير، بطاطا مفوره ولا مغليه مع شويه بصل و دو طون، ولا ديروا كيما هنا درت دو بولي، دو بلون دو بولي ماريني، اوبرجين غريي مع اون ترونش دو فروماج و دو لا ليتو. تقدروا ديروا لا طوماط تانيت الا حبيتوا. نجوزو لو بلا دو ريزيستانس اللي هو ايبول في لا كوكوت مينوت. دونك هنا عندي ايبول تاع لانيو ديزوسي، ندير لها مغرف كبير تاع لا موطارد من لي دو كوتي، ملح وفلفل كحل. راح نسحق سنينه الثوم كاملين مع شويه زعتره. واللي عنده غوماران يدير لو غوماران، سا دون ان تري تري بون غو. هنا ما كاش عندي. دونك هاد لو منيو هدايا جو لي في جو كروا في عاشوراء كنا صايمين. Donc قلت je vais vous le proposer aujourd'hui en première proposition تاع رمضان. comme la vidéo كانت واجدة. دونك هنا شوفوا راح نحط الثوم ونرولي لي بول تاعي ونربطها بخيط ولا بأون فيسل. هاد لو بلا هذا يجي بزاف بزاف بنين، و لا فيون تاعكم طيب اون 1 اور في لا كوكوت مينوت.
دونك فوالا هنا ناخذ زعترة هذيك لي فوي رقاق درناهم لداخل، وهادوما الاغصان هادوما نشلو لو بابي اللي درنا فيه ونريكوبيريو لا مونطاد فلفل الكحل والملح ليهم هنا. هنا نديرو شويه زيت ونقليو لي بول تاعنا لي دو كوتي حتى تحمر، باسكو ما حش نرجعوه للفور، دونك لازم تكون اون كولوراسيون بيان دوغي. دونك هنا يبان ان بو فونسي، اون رياليتي ماشي محروق، محمر برك. دونك فوالا نسيو نقليوه في كامل لي كوتي، ومن بعد نزيدو هذيك شويه ما واحد من 4 كاس ونغطو على لا كوكوت نص ساعه. نص ساعه الاولانيه نحلوها، نقلبوا لا فيوند تاعنا باش ما تجيش ناشفه من ان كوتي، ونعاودو نغلقوا نص ساعه واحده اخرى. دونك ساعه كومبليت تكون لا فيوند تاعنا طابت تري تري بيان. دونك شوفوا هنا اي تبان لا كولور تاعو تاع الصح. دونك فوالا هنا طابت. هنا راني نطيب لا غارنيتور تاع لي ساندويتش هادوك بولي ماريني ودي فريت دي بوم دو تير اون كوب، نقليهم ونحطهم في لاصوص هاديه ونزيد لهم شويه معدنوس كوم اكومبانيومون لهاد لا فيوند. دونك فوالا هنا نجي لا غارنيتور تاع لي ساندويتش درت اوبرجين غريي مع بولي، ان مورسو تاع لو فرomage غريير وشويه تاع لا ليتو. هاد لي ساندويتش يجو فريمون بزاف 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 بنان و تري تري بريزونطابل. دونك فوالا هنا وريت لكم لو ساندويتش كي كديناه ولا فيوند كاش طابت فريمون طابت تري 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 بيان. عندها تري تري بون غو. دونك هذه كانت لا بروبوزيسيون تاع لا تابل تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوا لون دي روسيت. بيان سور هنا حبيتو تزيدوا اون سالاد، انا درت غير فلفل مع فلفل حار مع جيجيك سالاد، ولو فرomage هذاك بالاعشاب وزيت الزيتون اللي درتو ديجا معاكم، ميم الفلفل هذاك درتو معاكم. فوالا ان شاء الله تعجبكم لا روسيت، الا يعجبوكم لي روسيت وتسيوهم وتبارطاجيوهم مع احبابكم وصحابكم. صحفتكم، سلام.